السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الأعزاء برايمري 6 في آخر جزء معانا في المراجعة النهائية. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الإساي بروبلم. في عندكم تو بارتس، عندكم جزئين. الجزئين دول فيهم التشويسز والكومبليت، تقدروا تشوفوهم من خلال الآي اللي هتظهر على الشاشة من دلوقتي. طيب النهاردة هناخد بقى الإيه؟ هناخد الإساي بروبلم. يلا كده نبدأ مع بعض. First question. The ratio between the number of boys and that of girls in a school is 9 to 7. If the number of boys is 378, find the number of girls. طيب أنا هنا عندي ratio ما بين البويز والجيرلز. الريشيو بتاعتي هي 9 to 7، والنمبر اوف بويز يعني اندر ال 8 هنعمل 378، وهنا هنحط الاكس بتاعتي او الواي اي unknown يعني اي letter، ممكن نحط question mark يبقى الاكس ونعمل الكروس مالتيبليكيشن بتاعتنا يبقى 7 multiply 378 over 9. هعمل using للكالكوليتر ادي 7 fraction وادي 7 times 378 over ادي over 9 واعمل equal هيطلع معايا ب 294. يبقى هنا 294 واقول له girls. اوكي طيب number 2. If the ratio among the age of 3 Number 2. If the ratio among the ages of Huda, Mona, and Ola is 2 to 4 to 5, and if the difference between the age of Huda and Mona is 8 years, calculate the age of each Huda, Mona, and Ola. يبقى أنا هنا عندي Huda 2 Mona 2 Ola. الريشيو بتاعتي 2 to 4 to 5 وفي difference، يبقى أنا هنا هعمل difference، بس خلي بالي إن difference between هدى and منى، يبقى difference ده between هدى ومنى، يعني هعمل ال 4 minus ال 2 يبقى هنا 2 و under ال 2 put 8 وهنا هعمل x و y و z، يبقى ال x equal هنعمل cover للكولوم بتاعت ال y وال z يبقى 2 times 8 over ال 2 تبقى equal 8 years old، وال y هنعمل 4 times ال 8 over ال 2 تبقى equal 16 years، وال z اللي هو علا هتبقى 5 multiply ال 8 over ال 2 تبقى equal يا مستر 20 years old. اوكي تمام. طيب تعالى نشوف next question. If the ratio among the measures of angles of triangle is 5 to 6 to 7 and the measures of the first angle is 50, find the measure of each as of the other two angles. طيب احنا عندنا في triangle في 3 angles يبقى first to second to third. الريشيو بتاعتي هي 5 to 6 to 7، والفيرست انجل الميجر بتاعتها يبقى under ال 5 هنحط 50 وهنا x وهنا ال y، يبقى ال x equal هنعمل cover للكولوم بتاع ال y يبقى هنا 6 times ال 50 over ال 5 هتبقى equal 60 degree، وال y نعمل cover للكولوم بتاع ال x يبقى 7 multiply ال 50 over ال 5 تبقى equal 70 degree. طيب next question. The ratio between the length and the width of rectangle is 9 to 5. If the perimeter of rectangle is 56 meter, find out the length and width and calculate its area. يبقى أنا هنا عندي ratio ما بين length والwidth. الريشيو بتاعتي هي 9 to 5
والجيفن كمان بارامتر. يبقى انا هنا هعمل كولوم جديده او ريشيو جديده اسمها البارامتر بتاعه الريكتانجل. بس نخلي بالنا البارامتر هي البلس بتاع اللينث والويدث بس تايمز 2. يعني 9 بلس ال 5 هتبقى 14 تايمز 2 تبقى 28. طيب وهنعمل هنا x وهنا y و under 28 هنحط ال 56. يبقى ال x equal 9 multiply ال 56 over ال 28 وال y تبقى equal 5 multiply ال 56 over ال 28. وهبدأ أعملهم على الكالكوليتر. يبقى 9 multiply ال 56 over ال 28 تبقى equal 18 و5 multiply ال 26 ال 56 ادي 5 multiply ال 56 over ال 28 هتطلع معايا ب 10. اوكي يبقى انا هنا عندي دي الاكس اللي هي اللينث ب 8 سنتيمتر ولا متر عشان هنا البارامتر بمتر والويدث هتبقى ب 10 متر. طيب انا كده عملت كالكوليت اللينث والويدث. فاضل الاريا هي عباره عن لينث ملتبلاي الويدث. يبقى 18 ملتبلاي ال 10 تبقى equal 180 square meter. طيب number 5. The number of pupils of a primary school in the first and second and third grades is 240 pupils. If the ratio among all the three grades 5 to 4 to 3. يبقى أنا عندي ratio ما بين ال first grade وال second grade وال third grade. الريشيو دي هي 5 to 4 to 3. والسم بتاع الجريدز كلها ب 240. يبقى أنا هنا هعمل sum وأعمل بلس لل 4 وال 5 وال 3 يعني هنا 12 و under 12 240. وبوت x وبوت y وبوت z وابدا اعمل كالكوليت للاكس ان انا اعمل كفر للواي والزي. يبقى 5 multiply 240 over ال 10 هيبقى equal 100 pupils. بعد كده الواي ان انا هعمل 4 multiply ال 240 over ال 10 يبقى equal 80 pupils. بعد كده ال z 3 multiply 240 over ال 10 يبقى equal 60 pupils. طب to make sure ان انا اعمل بلس للنمبرز دي هلاقي ان التوتال بتاعهم equal 240. Number 6. In one of our schools there are 560 students. If the number of girls equal 2 over 3 number of boys. Find then each of the number of boys and girls. في ناس كتير قوي ما بتاخدش بالها ان دي ريشيو. لا دي ريشيو برضه يا شباب. انا هنا عندي girls 2 boys وبعدين الجيرلز هنا 2 3. عرفت منين بقى يا مستر ان 2 over 3 ديت هي 2 دي للجيرلز وال 3 دي للبويز؟ قال لي النيميريتور بيكون before والدينامينيتور بيكون للافتر. فهنا البيفور جيرلز والافتر هتلاقي البويز عشان كده خدت ال 2 under girls وال 3 under البويز. وبعدين هعمل هنا السم هعمل له بلس لانه بيقول لي ان ال 560 student معلش لا بويز ولا جيرلز واعمل دول بلس يبقى هنا 5 واندر ال 5 ال 560 وهنا x وهنا ال y وابدا اعمل كالكوليت للاكس يبقى equal 2 multiply ال 560 over ال 5 وال y هتبقى 3 times ال 560 over ال 5. اوكي وهبدا اعمله مع الكالكوليتر اهو يا شباب. ادي 2 times ال 560 over ال 5 ممكن نعمل divided ال 5 على طول هيطلع ب 224 وال 3 times ال 560 over ال 5 هيطلع معايا ب 336. يبقى هنا 224 وهنا 336 هنا girls وهنا boys.
اوكي طيب a car consumes 20 liters of benzene for covering 210 kilometers. How many of benzene does the car consumes to cover 630 kilometers? طيب انا هنا هعملها برضو ريشيو. في ناس بتعمل الريت وبعدين تبدا تشوف النمبر اوف لترز. لا انا دايما بحب اسهل بالنسبه لي اشتغل كله ريشيو. انا عندي ده اللتر 2 كيلو متر او الديستانس، اللتر 20 فعملت كفر لل 210 كيلو متر، فهنا في 630 كيلو متر ده الكفر، يبقى اللتر هو الميسنج، يبقى ده اكس واعمل كروس مالتيبليكيشن، يبقى الاكس ايكوال 220 تايمز ال 630 اوفر ال 210. وبرضه بالكالكوليتر بتاعتي هبدا اعمل كده يا مستر ال 20 multiply ال 630 divided ال 200 يبقى divided ال 210 هتبقى equal 60 liters. يبقى هنا هي عملت consumes the 60 liters of benzene. طيب number 8 a piece of building land is distributed between two brothers in the ratio 7 to 5. If the share of the first one exceeds the share of the second by 80 square meter, find the area of the land and the share of each first and second. طيب تعالى كده نشوف الأول. أنا عندي piece landing اتعمل لها distribute يعني اتعملت في ratio ما بين two brothers. يبقى أنا عندي first وعندي second. الريشيو دي 7 to 5. بعد كده الفيرست exceeds دي من الكي ووردز اللي بتكسبريس ماينس، يبقى انا هنا هعمل exceeds او difference واعمل ماينس، يبقى هنا 2 واندر 2 80 واعمل كالكوليت بالاكس والواي للفيرست براذر والسكند براذر، يبقى الاكس equal 7 multiply 80 over ال 2 تبقى equal 280 square meter. طيب والواي تبقى 5 multiply ال 80 over ال 2 هتبقى 200 square meter. طيب بيقول لك بقى هنا يا مستر ايه؟ find the area of land. انا عاوز بتاعت اللاند. ايه ده؟ طب يا مستر اللاند دي rectangle ولا square وهنعمل length times width ولا side by side؟ لا ده ولا ده. امال هنعمل ايه يا مستر؟ انت دلوقتي جبت البراذر الفيرست براذر ب 280 والسكند براذر ب 200 ان انا اعمل لهم بلس بس كده، يبقى 200 بلس 280 يبقى 480 سكوير متر. اوكي يبقى انا دلوقتي عملت ليه الاريا بلس عشان خاطر انا محتاج اللاند كلها. هو دي اللاند اتعمل لها ديستريبيوت ما بين التو براذر وكده عملت كالكوليت الفيرست والسكند براذر. طب مستر عندي سؤال تاني، هو انت عرفت منين انها سكوير متر مش سكوير سنتيمتر؟ سكوير مترز. اوكي طيب number 9 a picture of me of habitation advices is taken with a drawing scale. اول لما الاقي drawing scale يبقى انا هعمل ريشيو ما بين drawing length to real length. الريشيو بتاعتي هي 1 to 1000. نكمل. If the height of the advice in the picture is 3 centimeter. ال 3 سنتيمتر فين؟ في البيكتشر، يبقى هنا 3 سنتيمتر. يبقى real length أو real height missing يعني هنا x. وهعمل cross multiplication يبقى ال x equal 3 times ال 1000 over ال 1 تبقى equal 3000 بس 3000 سنتيمتر. بس ال real length بيبقى يكون بالمتر، يبقى أنا هعمل هنا divided ال 100 يبقى equal 30 متر. يبقى عشان اعمل convert from centimeter يبقى divide 100. طيب number 10 a magnified picture. a magnified picture دي اللي هي drawing scale، يبقى انا برضو هعمل drawing length to real length. بس ال magnified ديت هتكون في الانسك اللي هي enlargement اللي هي في ال 100 to 1، يبقى هنا 100 to 1 وحد يقول لي نعمل لهم replace. تمام. If the length of the insect on this picture is 2.5 يبقى 2.5 دي فين؟ في ال drawing scale drawing length.
والريل لينث missing، يبقى هنا x واعمل cross multiplication، يبقى ال x equal 1 multiply 2.5 over ال 100، هلاقي equal 520.0 بس ده سنتيمتر. طب الانسكت الريل لينث بتاعها بالمليمتر، يبقى السنتيمتر to convert to millimeter يبقى هعمل له times 10 يبقى equal 0.25 millimeter. اوكي طيب number 11 a plug of agriculture hand plugs 6 فدان within 3 hours. Find the rate of the work of this plug. يبقى انا اول حاجه بيقول لي عاوز اعمل calculate الريت، ادي الريت ان انا هعمل 6 divided ال 3 هتبقى equal 2 فدانز per hours. كده انا عملت calculate rate. طيب بيقول لي if another plug plugs 10 فدان within 4 hours which of them is better. يبقى انا كده عملت الريت للفيرست 1، برضو هعمل الريت للسكند plug ان انا هعمل ال 10 divided ال 4 تبقى equal 2.5 فدان per hours. طيب which one is better؟ هلاقي ان ده 2.5 ان plug better او is the best okay. او لو عاوز تقول better than first one okay. Number 12 if the percentage of the number of girls in a class which is mixed is 67%. Find the percentage of a number of boys in this class. طيب الكلاس هو عبارة عن girls و boys، عرفت منين؟ عشان هو بيقول لي mixed. طيب يبقى التوتال بتاعهم التوتال هيكون ب 100%. الجيرلز بس البرسنتج بتاعتها ب 67، يبقى البويز ان انا اقدر اعمل 100 ماينس ال 67 تبقى equal 33%. بس كده يا مستر؟ بس كده. ايه ده الموضوع سهل قوي. تمام. طيب number 13 هدى منى and ثناء participate in a comic. هدى paid 1,500 pounds. منى paid 2,000 pounds and ثناء paid 2,500 pounds. At the end of the year, the loss of the company was 1,200 pounds. Find the share of each of them from loss. طيب أنا هنا عندي هدى ومنى وثناء عملوا كومريك. الكومريك يعني زي مشروع كده، فهدى عملت بيد ل 1,500 ومنى 2,000 وثناء 2,500. ممكن نعمل simplest form ان انا كانسل ال 20 مع ال 20 مع ال 20 يبقى هنا 15 to 20 to 25. وبعد كده at the end of the year the loss of company was 1,200 pounds. يبقى أنا هنا loss for هدى only no, for منى only no, for ثناء only no. يبقى ده for all يعني for some. ان انا اعمل plus النمبرز دي. ممكن لو حد عاوز يقول لي نعمل simplify divide by 5 برضو مفيش مشكلة، بس انا مش حابب، انا هعملها بنفس النمبرز دي. يبقى 15 plus ال 20 يبقى 35 plus ال 25 هتبقى عندك 60 واندر 60 يبقى 1200 وبوت x وبوت y وبوت z. يبقى الاكس يبقى 15 multiply ال 1200 over ال 60 والy 20 multiply ال 1200 over ال 60 والz equal 25 multiply ال 1200 over ال 60. يبقى بالكالكوليتر كده يا شباب ادي ال 15 multiply ادي 15 multiply ال 1200 divided ال 60 هتبقى equals 300 pounds. ونشوف ال y يبقى 20
multiply ال 1200 divided by ال 60 هلاقيها equal معايا يا مستر ب 400 pounds. يبقى فاضل ال Z يبقى 25 multiply ال 1200 over ال 60 أو divided by 60 هتبقى equal 500 pounds. اوكي؟ طيب خالد bought a flat. Khalid bought a flat for 150,000 pounds. After selling it, he found that the percentage of his loss was 5%. Calculate the selling price. أنا هنا عندي cost price وبعدين selling price وبعدين عندي اللوس. الcost price هو عمل bought ب 150,000 pounds. ايه اللوس بتاعته ب 5%. يبقى في السكند لاين under loss هنعمل 5% والكوست برايس in usual هتبقى 100%. هنا هلاقي ان السيلينج برايس هي اللي empty في السكند لاين، فالسيلينج برايس empty لما تكون لوس بنعمل ماينس يبقى 95%. لو هي بروفيت هتعمل بلس، وهنا اكس وهنا الواي. هو عاوز يعمل كالكوليت للسيلينج برايس يعني للاكس بس، يبقى الاكس ايكوال ادي 95 multiply 150,000 over ال 100%. دايما نحاول ان ما نشتغلش برول، ما نعملش رول، انا بعمل ريشيو عشان الموضوع يبقى سهل بالنسبه لك. يبقى 95 times ال 150,000 divided by ال 100 هتبقى equal 142,500 pounds. Okay? طيب. Number 15. A company for selling the electric sets. It shows the TV for 2,100 pounds. If the percentage of the profit is 12%, find the paying price of TV. يبقى أنا هنا عندي برضو cost price وبعدين selling price، تمام، وبعدين عندي profit. ادي البروفيت بتاعي. خلي بالكم بقى عشان في ناس كتيرة بيبقى عندها problem في البوينت دي. في ناس بتقول لي ان 2100 ده كوست برايس. لا، هو بيقول لي ان الكامباني دي بتعمل شوز، بتبيع. شوز هنا مش معناها بتعرضه، هي بتبيعه ب 2100، يبقى ده في السيلينج برايس 2100. حتى بص كده بيقول لك find ايه؟ find the paying price. يبقى الكوست برايس هو اللي ميسنج. طب والبروفيت ب 12%، يبقى دي 12% under البروفيت، والكوست برايس in usual 100%. يبقى السيلينج برايس ده empty، يبقى هعمل بلس عشان دي بروفيت، يبقى 112%. وهنا x وهنا الواي. انا هنا عاوز البينج برايس يعني عاوز الواي، يبقى الواي equal 100 multiply ال 2100 over ال 112. وادي الكالكوليتر بتاعتي، يبقى 100 multiply ال 2100 divided by 112 هلاقيها equal 1875 pounds. Okay? Number 16. Two persons started a commercial business. The first paid 5,000 pounds and the second paid 8,000 pounds. And at the end of the year, the profit was 3,000 pounds. Calculate the share of each of them from the profit. يبقى أنا عندي first وعندي second. الفirst paid 5,000 pounds والsecond paid 8,000 pounds. عاوز تعمل sum على طول وتشتغل؟ لأ. عاوز تكنسل مفيش مشكلة، عاوز تعمل الزيرو وتكنسلهم وبعدين تعمل 5 to 8 وبعدين تعمل السم مفيش أي مشكلة خالص. يعني عاوز تكتب هنا هتبقى 13,000، تمام. عاوز تكتبها 13 بس لأن كنسلت الزيرو. أوكي. anyway يا دي مش هعمل الاتنين مع بعض، بأكد تاني. طيب وأندر 13
هلاقي هنا البروفيت بتاعي ب 3000 وهنا بوت x وبوت y يبقى ال x equal 5 multiply ال 3000 over ال 13 وال y هتبقى equal ال 8 multiply ال 3000 over ال 13 وبالكالكوليتر بتاعتي. A picture was taken to an artificial skin with a drawing scale. يبقى drawing scale هعمل drawing length to real length هي 1 to 100. بعد كده if the real length of a tree is 8 meter يبقى ال tree ده 8 meter ده real length. يبقى هنا ال x واعمل cross multiplication يبقى x equal 8 multiply 1 over 100 تبقى equal 0.08 متر. بس ده بالمتر. الريل drawing length ما بيكونش بالمتر يبقى انا هنا هعمل times ال 100 عشان اعمل لها convert لسنتيمتر يبقى هنا هتبقى 8 سنتيمتر. اوكي تمام. If the distance between two cities on a map is 10 centimeter, the real distance between them is 120 kilometer. Find drawing scale. أول حاجة أنا عاوز أعمل calculate drawing scale يبقى drawing length to real length. drawing length هو 10 سنتيمتر الريل length 120 كيلومتر. هبدأ أعمل convert للكيلومتر إن أنا أعمل له times ال 100,000 هيبقى هنا 10 to 120 وهعمل putting ل 50 في كانسل ممكن نكنسل 0 مع 0 يبقى 1 to 1 2 0 0 0 0 0. اوكي طيب كده انا عملت drawing scale للماب دي. and if the distance between two other cities on the same map في نفس الماب دي يعني نفس drawing scale ده is 6 سنتيمتر calculate the real length يبقى انا هنا هعمل السكند بارت ان انا هعمل drawing length والريل length يبقى ده كان بالنسبه لي هو الفيرست بارت وده السكند بارت كأن ده كويشن وده كويشن تاني. بس هنا بقى الكويشن السكند بارت ده هحط فيه الدروينج سكيل اللي انا عملت له فايندنج وال 6 سنتيمتر ده الدروينج سكيل الدروينج لينس والريل لينس هتبقى اكس واعمل كروس مالتيبليكيشن يبقى الاكس هنا ايكوال 6 ملتبلاي ال 12 وال 5 زيروز وبعدين اوفر ال 1 بس ال 1 دي انا هعمل لها اخليها تبقى 100,000 ليه؟ عشان انا هعمل كونفرت بالمره من سنتيمتر للكيلومتر فهكنسل ال 50 مع ال 50 هلاقي معايا هنا مستر 6 تايمز 12 يبقى 72 كيلو متر. اوكي تمام. Number 19 Ahmed bought an automatic washing machine for 3,400 pounds and the discount احنا هنا لقينا discount يا مستر يبقى انا بعمل هنا discount في الميدل وهنا before وهنا after هو عمل bought لي ده and discount 10% calculate the original price الاوريجينال برايس ده اللي هو before يبقى ده كده يا مستر after يبقى ده after discount 3,400 ده after discount. طب الديسكاونت كان ب 10% والفيرست كولوم ده هو in usual 100%. الديسكاونت make minus يبقى 100 minus 10 تبقى 90% وهنا x وهنا y. انا عاوز البرايس بتاع الاوريجينال برايس اللي هو الاكس اللي هو before يبقى الاكس equal 100 multiply ال 3,400 over in 90. Okay, next question. A box is in a shape of a cuboid of dimensions 30 centimeter, 24 centimeter, and 18 centimeter. If it's filled with cubic pieces of sweets of side length 6 centimeter, find the number of pieces of sweets. أنا هنا عاوز أعمل calculate the number of pieces. يبقى number of pieces إن أنا أعمل volume 1 over volume 2. مين volume 1 ده للبوكس و volume 2 ده للبيسز. يبقى volume 1 ده للكيوبويد اللي هو
length multiply width multiply height over volume 2 ده cube يبقى age multiply age multiply age يبقى هنا 30 multiply 24 multiply 18 over 6 multiply 6 multiply 6 ونعمل بالكالكوليتر يطلع لي النمبرز بتاعت ال smallest cubes. تمام. Number 21. The edge of a metallic cube is 30 centimeter long. It's melted and reshaped as a cuboid of base dimensions 15 and 45. Find the height of cuboid. طيب أول حاجة أنا عندي الage length بتاعت الكيوب يبقى volume of cube إن أنا هعمل age multiply age multiply age يبقى 30 multiply 30 multiply 30 يبقى equal 27,000 cubic centimeter. طيب الفوليوم بتاع الكيوبويد اتعمل له reshaped عشان هو اتعمل له melted وبقى كيوبويد يبقى الكيوب بقى كيوبويد يبقى نفس الفوليوم بالظبط. طب الدايمنشن زي 15 و 45 انا عاوز اعمل calculate الهايت يبقى الهايت equal volume over b length multiply الويدث. الفوليوم هو 27,000 واللينث 15 multiply ال 45 واعمل باي كالكوليتر هيطلع لي الانسر بتاعت الهايت. اوكي. Number 22. The sum of dimensions of a cuboid is 40 centimeter and the ratio among them is 2 to 3 to 5. Find its volume. طيب اول حاجه انا هعملها ان انا هعمل ايه؟ هعمل الريشيو ما بين السايدز اللي هو length to width to height 2 to 3 to 5. السم بتاع الدايمنشنز ب 40 يبقى انا هنا هعمل sum وهعمل البلس يبقى 10 واندر 10 40 واعمل finding لللينث والويدث والهايت. مش هحط x و y و z ليه؟ عشان انا خلاص عندي L و W H يبقى L equal 2 times ال 40 over ال 10 هتبقى equal 8 سنتيمتر والويدث هتبقى 3 times ال 40 over ال 10 هتبقى equals 12 سنتيمتر. الهايت هتبقى equal 5 times ال 40 over ال 10 تبقى equal 20 سنتيمتر. هو بيقول لك find its volume يبقى الفوليوم هنا equal length multiply ال width multiply ال height يبقى equals 8 multiply 12 multiply 20. اوكي يبقى هو هنا عمل connection ما بين الريشيو ما بين كمان الفوليوم. اوكي طيب number 23. If the sum of dimensions of cuboid 12 centimeter its length is 6 and width is 4. انا هنا بقول لك السم بتاع الدايمنشنز ب 12 اللينث ب 6 والويدث ب 4 يبقى اول حاجه محتاجه ان انا اعمل كالكوليت الهايت ان انا اعمل ال 12 السم التوتال بتاع الدايمنشنز ماينس ال 6 بلس ال 4 اللينث والويدث 6 بلس ال 4 ب 10 يبقى 12 ماينس 10 يبقى هنا 2 سنتيمتر ده الهايت. يبقى الفوليوم هو length multiply ال width multiply ال height يبقى equal 6 multiply ال 4 multiply ال 2 وباي using calculator هيطلع لي الفوليوم بتاع الكيوبويد. Number 24. How many letters of honey are enough to fill a box in the shape of cuboid? Its internal dimensions are 50, 35 and 20. أول حاجة نعمل calculate للفوليوم يبقى length multiply ال width multiply ال height يبقى 50 multiply ال 35 multiply ال 20. ادي الكالكوليتر بتاعتي ادي الكالكوليتر هعمل 50 multiply ال 35 multiply ال 20 هيطلع معايا هنا الانسر ب 35,000 cubic centimeter. بس انا عاوز اعرف how many letters يبقى الكيوبيك سنتيمتر عاوز اعمل له convert to letter ان انا اعمل divided by 1000 هيبقى equal 35 letters. اوكي تمام. Number 25. The capacity of a bottle that is filled with
a medicine is 95.0 liter. It's needed to be put in some pots, small bottles. Each is a capacity 10 cubic centimeter. Find the number of the small bottles. طيب انا هنا عاوز اعمل number of bottles. طيب عشان احنا اتفقنا نعمل number of bottles يبقى volume 1 over volume 2. بس volume 1 هنا باللتر وvolume 2 بالكيوبيك سنتيمتر. يبقى اول حاجه ان انا اعمل volume 1 هو ال 0.95 ده باللتر، هعمل له تايمز ال 1000 هيبقى equal 950 cubic centimeter. يبقى number of bottles هعمل volume 1 over volume 2 يبقى 950 over ال 10 تبقى equal 95 bottles. اوكي تمام. Number 26. A cube of a metal whose edge length equal 12 centimeter needed to be melted down and converted into alloys in the form of cuboid with dimensions 3 and 4 and 5 centimeter. Calculate the number of alloys that can be obtained. طيب انا برضه عاوز اعرف النمبر بتاعت ال allows can be obtained. فهنا النمبر ان انا هعمل volume 1 over volume 2. volume 1 ده كيوب، الفوليوم بتاعت الادجتنس بتاعته يبقى 12 multiply 12 multiply 12. والسكند فوليوم والدايمنشن 3 و 4 و 6 يبقى 3 multiply 4 multiply 6. لما اعمل دول بالكالكوليتر هيطلع معايا 24 allows. اوكي. نمبر 27 هنا مديني parallelogram XYZE. The ZL is a parallelogram in which XL 5 cm. يبقى ال XL ده 5. انا دايما ماسك البنسل بتاعي كده هعمل ده اللي انا بعمله 5 سم يبقى الاوبوزيت سايد 5. LZ ب 3 يبقى الاوبوزيت سايد ب 3 سم. measure Y ب 60 يبقى الاوبوزيت انجل ال ب 60. طيب measure X دي الاكس دي الكونسيكيوتيف يبقى هعمل 180 minus ال 60 يبقى equal 120 degree. طب الميجر L ده measure L دي equal measure Y يعني equal 60. parameter of parallelogram البارامتر ان انا اعمل ال 5 plus ال 3 all times 2. عاوز تعمل 5 plus 3 plus 5 plus 3 مفيش مشكلة هيبقى equal 16 سنتيمتر. طيب next one XYZL برضو parallelogram measure Y 118 ادي الميجر Y 118 يبقى الاوبوزيت انجل ال 118. measure LXZ LXZ فين بقى LX دي؟ قال لي فين الميدل لتر اللي هو الاكس، ادي الميدل لتر اكس. انا بقى عاوز اعرف ال ولا الاكس ولا الزي، ادي هنروح لل وهنروح للزي يبقى هي الانجل دي هي دي اللي ب 27. طيب measure L قال لي measure L كانت equal لmeasure Y عشان دي opposite ليها يبقى ب 118. طب measure Y X Z Y X Z دي يا مستر. طيب المفروض يا مستر ان دي الاكس كلها هي consecutive لمين؟ للواي او لل فانا هعمل 180 minus bracket ال 118 plus ال 27. ليه خدت مع ال 27؟ لان انا خدت البارت ده كله على بعضه المفروض ان انا اعمل له minus ال 180 من 118 هيطلع لي كل الاكس دي، بس انا مش عاوز كل الاكس دي، انا عاوز البارت ده بس. ليه؟ عشان البارت ده exist or 7 يبقى انا هعمل 180 minus ال 118 plus ال 27. ادي الكالكوليتر بتاعتي، ادي ال 180 minus open bracket ال 118 plus ال 27 و close bracket equal 35. يبقى البارت ده من الانجل دي ب 35. measure angle YZL YZL يعني كل الانجل دي اللي هي opposite لكل الانجل بتاعت الاكس اللي هي 27 plus ال 35. يبقى هعمل 27 plus ال 35
هتبقى 62 degree. اوكي. طب opposite figure ABCD is a parallelogram. measure angle CAD. اعرف منين ال CAD؟ ادي الميدل هتلاقي A، ادي ال A هيروح لللاين بتاع ال C واللاين بتاع ال D، يبقى البارت ده هو اللي ب 35 degree. measure angle ACD، الميدل اللي هي ال C، و A ادي ال A وادي ال D، يبقى البارت ده ب 75. يبقى ال D كده يبقى الميجر انجل دي اعمل 180 minus open bracket 35 plus 75. ليه يا مستر عملت ده؟ عشان ده تراينجل، والتراينجل السم بتاعت الانجلز ب 180، يبقى 180 minus open bracket 35 plus ال 75. هنا يبقى equal 70 degree، عشان ده يبقى equal ب 110 degree. تمام. measure B، طب ما الميجر B ديت opposite لل D، يبقى ب 70 degree كمان. طب measure CAB، CAB فين بقى CAB؟ ادي ال A اهيت، وادي ال C وادي ال B، يبقى البارت ده هو equal لل 75. ليه؟ عشان عاملين حاجة اسمها حرف ال Z كده. شايف حرف ال Z المقلوب ده؟ الانجل ديت هتبقى equal للانجل دي، يبقى هنا equal 75 degree. Okay. Number 30. In the opposite figure ABCD is a parallelogram in which AB 8 ادي 8 سنتيمتر. يبقى الopposite side اللي هو ال DC ب 8، BC ب 7، يبقى الopposite side اللي هو ال AD ب 7 سنتيمتر. BM 4، يبقى ال M دي كمان ب 4 سنتيمتر. measure angle DCB ادي DCB، يعني كل الانجل بتاعت السي ديت ب 70 degree، يبقى الاوبوزيت اللي هي ال A ب 70 degree. تمام. measure angle ADC، ADC يعني الكونسيكيوتيف، يبقى 180 minus ال 70 تبقى equal 110 degree. طب measure DAB، يبقى الاوبوزيت لل C، يبقى 70 degree. طيب parameter of triangle BCD، انا عاوز البارامتر بتاع التراينجل ده بس. البارامتر بتاع التراينجل هي sum بتاعت السايدز، يبقى 8 plus ال 7 plus ال 8 عشان في 4 و 4، يبقى 8 plus 7 plus 8، يبقى equal 8 plus 8 16 plus ال 7 تبقى 23 سنتيمتر. طيب question 31 بيقول لي هنا يا شباب ايه؟ بيقول لي the following data represent the marks of 50 student sets 4 و 8 و 12 و 16 والتوتال، والفريكوانسي هو 9 14 16 و 11 والتوتال بتاعهم ب 50. find the number of students but less than 12. ادي ال 12 يبقى less than 12، انا عاوز ال 8 وال 4، يبقى هنعمل ال 14 بلس ال 9. انا بعمل الفريكوانسي مش باخد البلس دول، يبقى 14 بلس ال 9 هتبقى ايكوال معايا ب 23. طب عاوزين بقى بريزنت الداتا دي باي فريكوانسي كيرف، فانا بعمل لاين فيرتيكال ولاين هوريزونتال طبعا بالبنسل، وهنا الزيرو. السيتس دي اللي هي ال 4 وال 8 وال 12 وال 16 هعملهم داون، يبقى هنا ال 4 وبعدين ال 8 وبعدين ال 6 ال 12 وبعدين هنا ال 16. النمبرز بتاعتي 9 14 16 11. هعمل 1 2 لو هي enough معايا، مش enough هعمل skip counting by 2، مش enough معايا تاني هكمل by 5، هعمل skip counting by 10 لغايه لما تبقى enough معايا لكل نمبر. التوتال ما بعملوش using دلوقتي، الا هعمل له using في بوينت تاني في example في next example. طيب هنا ادي 0 هعمل هنا skip counting by 2 2 ادي 4 ادي 6 ادي 8 10 12 14 16. ال 4 8 9 ادي ال 4 هتعمل قبل ال 9 يعني between ال 8 وال 10، بس هعملها في middle between ال 4 وال 8 برضه ما بين ال 2 sets دول. طيب ال 8 14
يبقى ال 8 تعمل اب لل 14 بس برضه مش عند ال 14 مش عند ال 8 هعملها ما بين الست 8 والست بتاعت ال 12 ال 12 ب 16 يبقى ال 12 تعمل اب لل 16 برضه في الميدل ال 16 11 يبقى افتر ال 10 يبقى هنا ال 10 اهي وافتر ال 10 هعمل في الميدل هنا مش ديت تمام دي كده. طيب بعد كده انا عاوز frequency curve يبقى الكيرف by using your hand ده الفريكوانسي كيرف. في ناس كتيره بتعمل السنتر بتاعت الست احنا مش هنعمل اي سنتر بتاعت اي ست ولا اي حاجه من الحاجات دي احنا كل اللي هنعمله بنعمل درو بس اوكي. طيب نمبر 32 واخر question معانا the following data represent daily income of 40 person in pound set 1 2 x 4 5 والفريكوانسي 5 8 11 9 y وهنا 40. طيب اول حاجه تخلي بالك منها انا عندي الاكس دي وفي واي هنا فعاوز الفاليو بتاعت الاكس والواي. طب الفاليو بتاعت الاكس دي اعمل لها فايندنج ازاي 1 2 وهنا 4 5 يبقى الميسنج ب 3 يبقى الفاليو بتاعت الاكس هنا ب 3. طب الواي هنعمل بلس لكل الفريكوانسي دول وبعدين اعملهم ماينس من ال 40. عرفت التوتال بقى ايه لازمته؟ يبقى الواي هنا ان انا اعمل ال 40 ماينس ال 5 بلس ال 8 بلس ال 11 بلس ال 9 يبقى هنا الواي الفاليو بتاعتها ايكوال 7. طيب هنبدا نحط السيتس بتاعتنا داون ادي ال 1 وادي ال 2 3 4 5 وبعدين هنا 0 النمبرز هنا سمولر يبقى هعمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 enough. طيب ال 1 5 يبقى ال 1 من الميدل كده هطلع لغايه ال 5 ادي الميدل بوينت بتاعتي. ال 2 من عند الميدل كده بتاعت ال 2 هعمل اب لل 8. ال 3 برضو في الميدل هنا هياخد ال 3 11 ادي ال 3 to 11. ال 4 نكنسل بس البوينت دي كده ال 4 ب 9 ادي ال 4 up to 9 برضو في الميدل up to 9 ادي ال 4. ال 5 واي والواي احنا عملنا لها كالكوليت ب 7 ادي ال 7. برضو بيقول لي frequency curve يبقى انا هعمل by using my hand. طب امتى هنعملها بالرولر؟ لو قال لي frequency polygon لو قال لي polygon بالرولر انما قال لي curve يبقى ب using your hand. بكده نكون رجعنا على منهج الترم الاول كله في الماث لجريد 6. اتمنى ان انا اكون وفقت معاكم. لو في اي خطأ سامحوني فيه جل من لا يسهم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعل الجرس. اشوفكم في حلقة جديدة. Goodbye and good luck.